السلام عليكم إخوان أخوات، كنتمنى كلشي يكون بخير. اليوم غنشوفو لي طابيلاسيون. هذا واحد لوتي، يعني واحد الأداة مهمة في مايكروسوفت وورد. كنشوفوها بزاف في بعض الملفات، مثلا كنشوفوها في الاستمارات أو كنسموها بالفرنسية الفورمولار. كنشوفوها مثلا في القائمة، لي منو أو القوائم ديال اللي كنلقاوها في لي ريستورون. كنشوفوها بارفوا في لي فاكتور، كنشوفوها بعض المرات في لي بون دو ليفريزون، او باغ اكزومبل في لي غوسو. يعني لي غوسو هما اللي كنقولوا لهم هنا في طنجة ريسيبو. المثال اللي عطيت انا مثال بسيط، ما غاديش نعقد لكم الحصه اليوم حول طابيلاسيون. هذا اوفر دو بري. اوفر دو بري يعني واحد الشركة مثلا أو واحد المقاولة كتبيع منتوج وكتطبع مثلا، تيجي عند واحد الزبون كيطلب مثلا أثمنة ديال شي منتوج، وتتصايب له واحد الورقة بيان بريزونطي كوم سا. هاد لاباج هادي فيها لي زانفورماسيون ديال البرودوي، معلومات ديال المنتوجات اللي طلب هاد الزبون، زائد الكميه ديالها والاثمنه والمبالغ والمجموع ديالها زائد الضريبه. اذا باش نصايبوا هاد الملف بحال هكذا غادي نستعنوا بلوتي طابيلاسيون. اذا طابيلاسيون شنو غتعطيني هنا؟ غتعطيني الدور ديالها انها غتعطيني ليسباس ما بين الكلمات. هاد ليسباس هذا يعني الفرق اللي كيكون ما بين الكلمات يقدر يكون خاوي يعني على شكل فراغ، ويقدر يكون علاش بلاصه الفراغ غادي نعمرو بشي رمز، مثلا اما بخط متصل او لا على شكل دي تيغي او لا على شكل نقط. كاينه خط متصل، كاينه لي تيغي، وكاينه نقط تتابع لي بوين دو سويت، او لا تخليه فراغ بحال هذا الشكل هذا اللي عندي هنا لداخل، هذا خليتهم فارغين. اذا هاد ليسباس كنتحكموا في المسافه ديالو انطلاقا من لو فورمات باراغراف فورم طابيلاسيون حتى لالينيمون ديالهم، يعني اتجاه الكتابه كيفاش غادي تخرج. بحال دابا لا شفتوا ليا برودوي، بالنسبه للعمود ديال البرودوي غادي تلقاو فيه ان لو تكست كامل جا في اتجاه اليسار، يعني من جهه الكوش، يعني برودوي امبريمونت اكران سوري اي كلافي. بالنسبه للكونتيتي لا، جاو في اتجاه في الوسط، يعني في لو سونتر، يعني سونتري. هاد لالينيمون سونتري ديال لا طابيلاسيون. نفس بالنسبه للبري والمونطون بحال جاو في اتجاه اليمين، اذا جاو اليني من جهه اليمين. اذا هادشي كامل يمكن نتحكموا فيه. زائد بالنسبه للسو توتال والتاكس والتوتال حتى هما جاو من جهه اليمين. اذا سو توتال مع تاكس مع توتال جاو مقادين من جهه اليمين، يعني سون اليني ادروات. اذا على بركه الله غادي نبداو هذا التمرين هذا، وركزوا معايا مزيان. واليوم غنخدم واحد الطريقه الكلاسيكيه باش من نكثرش عليكم. الحصص الاخرى غادي ندير معكم شي طرق اخرى. اذا نبداو ان شاء الله. اذا بعد ما كتبنا النص، هذا هو النص الاولي. شوف لاحظوا معايا، ما كنكتب عادي، ما درتش ليسباس ما بين كلمات كبير، بحال مثلا ما بين كود و برودوي، ما بين برودوي كونتيتي، ما بين كونتيتي بري، وما بين بري مونطون. كاين اونيكمون غير اسباس، هنا كاين غير ليسباس، دونك درت اسباس واحد. نفس بالنسبه للسطور الاخرين حتى هما ما كنديرش ليسباس بزاف، كندير ان سول اسباس ما بين الكلمات، اما الكلمات او الارقام. بالنسبه الفقره اللي فيها كلافي، اللي فيها كود 004 كلافي، هاد الفقره هذه درت تحت منها واحد الفقره خاويه، يعني رجعت هنا ودرت اونطري، بحال تما لما كانتش عندك نسيتيها مثلا انا مسحتها. دونك كيفاش مسحتها؟
كليكيت هنا ودرت لاتوش افاسي بالكلافي. كتحط كيرسور في الاخر النهايه ديال الفقره، كدير لاتوش كونطخي باش كتعطيك فقره خاويه يعني فيد او فارغه. اذا اول شيء غادي نبدا به هو غادي نبدا باغ اكزومبل لو تيتر هو اوفر دو بري، غادي نسيليكسيوني، غادي نحاول ندير له لا تاي، نشونجي له لا تاي ندير له 20، نزيد له لو غرا، كليكي سور جي ونكليكي سور اس يعني سوليني، نمشي عاوتاني للجروب باراغراف ونكليكي على سونطري. تري بيان. بالنسبه لو غيست الاخرين لي باراغراف الاخرين غنسيليكسيونيو كاملين ابتداء من كود حتى التوتال، اخر فقره هي توتال. غادي نشونجي لها لا تاي، غندير لها لا تاي 12. داكور. بالنسبه للفقره الاولى فيهم يعني اللي فيها كود برودوي حتى المونطون، غنسيليكسيونيها بوحدها، غادي كليكي على جي على باش ندير الكغا باش نغلط شي شويه الكتابه، هادو عناوين. نفس الشيء بالنسبه لي 3 باراغراف الاخرانيين، 3 الاخرانيين غنسيليكسيونيهم وغادي ندير عاوتاني لو غرا، نكليكي سور جي. تري بيان. دونك انا قديت بعدا الفورما دو باز اللي غنخدم بها. دابا غندوزو لي طابيلاسيون. بالنسبه للطابيلاسيون باش نديرها مثلا شنو هو الكلمات اللي غادي نحرك، باغ اكزومبل اللي غادي نحركها مثلا كاينه كلمه برودوي، غادي نزومي شي شويه باش تبان كلمه برودوي. خصني كليكي قبل برودوي، يعني الكلمه اللي غنحركها اللي غادي تتحرك اللي غندير قبل منها ليسباس او الفارق، خاصني نكليكي قبل منها. من بعد كنتكي على لا توش طاب كاينه في الكلافي، هي لا توش اللي تيكون فيها جوج ديال الاسهم، سهم كيشوف الجهه اليسار وسهم كيشوف الجهه اليمين. اذا كنقيسها مره واحده كنلاحظ شويه تحرك ليا هاد الكلمات برودوي. غادي ننتقل عاوتاني الكونتيتي حتى هي غنكليكي قبل منها وغندير لا توش تاب، هي تزادت عطاتني شويه ليسباس كبير. عاوتاني غنتقل بخي غنكليكي فيها وغندير تاب، لا توش تاب، غنتكي على لا توش تاب. قالت لي كلمه مونطون، غادي نكليكي فيها غندير لا توش تاب. اذا باش نعرفوا راسنا حنا مثلا لا عطاونا شي دوكيمون بحال هكذا، نشوفوا بحال هذا المثال، هذا السطر اللي فيه العناوين كود برودوي تنشوفوها فراغ، ولكن ما عرفناش هذا الفراغ واش هو طابولاسيون، واش درتو بلا توش طاب ولا درتو بلا توش اسباس. اذا باش نعرفوا هذه الاشكاليه واش طابولاسيون ولا اسباس، غادي نمشيو لجروب باراغراف، كاينه واحد البوطون فوق مكتوبه هنا فيه بحال الشكل ديال بي سميتو افيشي تو، كنكليكي عليه، هذا كيبين لي الرموز اللي ما كتبانش، الرموز اللي ما كتبانش بحال طابيلاسيون بحال ليسباس بحال اونطري. دونك هادو هما كلهم رموز اللي ما كتبانش، يعني كنسميو حنا لي سامبول انفيزيبل. اذا بالنسبه للطابيلاسيون كيتمثل على شكل سهم كيماركي اون فلاش، وبالنسبه للأونطري كيعطينا في النهايه الفقره هاد لو سين ديال بي، بحال حدا مونطون عطاني هذاك لو سين ديال بي الجهه اليمين ديالو. اذا هذه كتعني اونطري. وبالنسبه لهادو التحتانيين بحال امبريمونت وما بينها وبين رقم جوج كاينه بوان، هاد البوان كتعني ليسباس اللي كتعرف ليسباس ما بين الكلمات. اذا نخلي هاد لو سين باين. دابا غادي نريغل كلهم غادي نزيد لهم لي طابيلاسيون قبل منهم. اذا نمشي قبل امبريمونت نكليكي فيها وندير لا توش طاب، نمشي عاوتاني كليكي قبل جوج طاب، قيس لا توش طاب،
نمشي عاوتاني 1200 قبل من 12 أو 1200 ندير نتكي على الطاب، من بعد نكليكي على 2400 طاب، وهكذا كنعاود العملية بالنسبة للإيكرون قبل منا، قبل الحرف الأول طاب 3 كنبرك على توش طاب، 1000 كنبرك على توش طاب، 3000 برك على توش طاب، سوري برك على توش طاب، 5 طاب، 50 طاب، 250 برك عاوتاني لا توش طاب، كلافيي كليكي قبل منو برك على لا توش طاب، 1 كليكي قبل منا برك على لا توش طاب، 100 قبل منا برك على لا توش طاب، عاوتاني 100 الثانية قبل منا كليكي برك على لا توش طاب. فوالا. دابا غنمشي للسو توتال، ملي غنكليكي على السو توتال ولا درت طاب ما كتخرجش ليا. علاش؟ من تيكون الكرسور هذاك اللي كيكلينيوطي اللي كيطفى ويشعل، ملي كيكون في البداية ديال الفقرة ما كتخدمش ليا لا توش طاب، دونك كيعطيني غوتخي، دونك عطيني غوتخي دو لا بروميير اني. باش نحول لا طابيلاسيون تحت من الحرف الاول ديال الفقرة كيخرج لي هاد لو بوتي بوطون كنكليكي فيه، كتخرج لي هاد القائمة فيها شونجي اون طابيلاسيون، كنكليكي فيها كتعاود تحول ليا هاد ليسباس، كيعاود يتحول ليا على شكل طابيلاسيون. دونك باقي غنعاودها حتى في الخميس إلا سي عاوتاني قبل الرقم غادي نكليكي بالرقم 5 بالرقم 5750 وغادي نبرك على لا توش طاب. إذا في الوسط ماشي مشكل كتخدم، ولكن في البداية لا ما كتخدمش ليا في البداية ديال الفقرة. ألوغ غننتقل عاوتاني للتاكس، غادي نكليكي قبل منها وغادي نتكي على لا توش طاب، حتى هنا ما خدماش ليا، غادي نبرك على داك البوطون اللي تحت من الكلمة ونختار شونجي اون طابيلاسيون. عاوتاني كليكي قبل الرقم 1150 ونبرك على لا توش طاب. عاوتاني كليكي قبل توتال نبرك على لا توش طاب، ما خرجش ليا السهم، اذا كليكي في البوطون اللي تحت من الكلمة ونختار شونجي اون طابيلاسيون. وغادي نبقى ليا اخر طابيلاسيون غنديرها قبل الرقم 6900، كليكي قبل 6 ونتكي على لا توش طاب. هادي واخا هكاك ما خرجتش ليا، دونك ما بانش ليا، هذا ما كاينيش ان راه ما كاينش، ها هي كاينه، انا زدت زومي ها هي ما كتبانش مزيان، كتبان هنا واحد لاكلاش ولكن صغيره، غنزيد نكبرها باش تزيد تبان لكم. دونك لاحظوا معايا ها هي جات قبل 6 واحد الفلاش، دونك راه كاينه، ما تعاودوش تبركوا اون اوتر واحد، الا بركتو مره اخرى على الطاب غيولي واحد بحال اللي درت دابا، غادي تزاد لك غيوليو عندك جوج. دونك غنمسحها بحال اللي كنمسح شي حرف، كنبرك على لا توش ايفاس. تري بيان. إذا نعاود نقص الزوم وعاوتاني منساش واحد الطابيلاسيون نسيت ما درتهاش في هاد الفقرة اللي خاوية، هادي اللي فوق سو توتال، دونك غنكليكي فيها وغادي نتكي ابويي سور لا توش طاب. تري بيان. ملي كتكون فقرة فارغة كتخرج ليا لا طابيلاسيون، ولكن الا كانت عامرة في البداية ما كتخرجش ليا، دونك خصني نشونجيها من هذاك لو بوتي بوطون اللي تيخرج تحت من الكلمة. دونك سي تري بيان. دابا غادي نحدو المسافات ديال لي طابيلاسيون زائد لي زالينيون. دونك عندي 4 ديال لي تيكست غادي يتحركو، دونك الا خدينا مثلا 4 ديال الكلمات في كل سطر غيكونوا 4. مثلا
نبداو حنا لا لين ديال الاولى ديال العناوين اللي فيها كود برودوي كونتيتي بري مونطون. غادي نسيليكسيوني هاد لا لين، غادي نمشي للتتمه ديال الباراغراف، غنمشي للفلاش ديال الباراغراف من الجناب، لتحت كنلقى البوطون طابيلاسيون كنكليكي عليه. اذا عطاني هنا البوزيسيون ولا البوزيسيون ديال الاولى كنبدا بها. اذا مثلا برودوي بغيتو يبدا ليا من مسافه ابتداء من 2 سنتيمتر، يعني غيكون بينو وما بين كود برودوي غيتحط ابتداء من 2، يعني في لا ريغل هي عندي ديجا هنا تيكون فيها الارقام 1 2 3 4 5 6 حتى ل 16. اذا بغيتو يتحط ليا بجوج، اذا هنا كنكتب جوج في البوزيسيون. لالينيومون ها هي كاينه لتحت، كنختار غوش، دونك ديجا هو كاين، بغيتو يكون على اليسار، وبغيتو يعمر ليا الفراغ باغ ان تري يعني خط. دونك هنا كاينه بوان دو سويت، كاينه واحد يعني اوكان ما كاين والو، جوج كتعطي نقاط تتابع، ثلاثة كتعطي لي تيري، ربعة كتعطي خط متصل. اذا غنختار ربعة. باش ميموريزي هاد الطابيلاسيون هادي كنكليكي على البوطون ديفينير. دونك انا درت ديفينير، هي تكتبات لي هنا 2 سنتيمتر في هاد لا زون. تري بيان. الطابيلاسيون الثانية غتكون في لا بوزيسيون 6. مثلا غنديرها في 6، غنكتب 6، هادي غتكون سونتر يعني سونتري في لو سونتر. دونك هنا الينيومون كنختار سونتري، بوان دو سويت غنختار 4 باش يخرج لي خط متصل، كنبقى كنكليكي على ديفينير. الطابيلاسيون الثالثة غتكون في لا بوزيسيون 10، ندير 10 غتكون لالينيمون دو تكست دروات. دونك غنختار هنا دروات، بوان دو سويت 4، يعني النقط اللي غتكون الفراغ غادي يتعمر بهاد خط متصل ديفينير. بقات لي اخر طابيلاسيون غادي نكتبها، غنديرها في لا بوزيسيون 15 يعني 15. نكتب هنا بوزيسيون 15، غادي نختار حتى هي دروات، دونك ديجا هي مختار، ونختار البوان دو سويت 4، غادي ندير ديفينير. اذا هنا صايبت لهم الموضع ديالهم او المكان فين غيتحطوا الكلمات، زائد غيتعمروا بلو تري بوان دو سويت رقم 4 يعني خط متصل. بعد ما كنصايبهم كاملين كنكليكي على اوكي، كنلاحظوا ها هما لي طابيلاسيون تعدلوا ليا اوتوماتيك. حاجه اخرى كنلاحظوا لا ريغل رجعوا فيها هاد الرموز هاد. اذا الرمز جوج في لا بوزيسيون 2 هادي طابيلاسيون غوش كاين الشكل ديالها بحال ال، و6 تي مقلوبه هادي هي سونطري طابيلاسيون سونطري، و10 و15 ال مقلوبه هادي طابيلاسيون دروت. اصلا كنحط عليها السوري كتخرج لي داك الميساج طابيلاسيون دروت. تري بيان. انتقل للاخرين، غنسيليكسيوني هاد 4 فقرات وغادي نمشي تتمة ديال باراغراف، لا فلاش دو باراغراف، جروب باراغراف، فلاش دو باراغراف، نمشي عاوتاني لبوطون طابيلاسيون وغادي نبدا نكتب لي بوزيسيون يعني المسافات فين غيتحطوا. غندير جوج بحال الاخرى، غوش الينيومون غوش، غنكتب هنا قلنا كتبنا جوج، هنا غنختار غوش، هنا ما غنشونجيش البوان دو سويت غنخليه اوكان باش يبقى خاوي. غادي ندير ديفينير. البوزيسيون الثانية هي 6 غتكون سونطري،
نكوشي سونتري ونخلي هنا اوكا ما غنشونجيهاش غندير ديفينير 10 غتكون دروات نكوشي دروات ديفينير قالت لي اخر بوزيسيون هي 15 حتى هي دروات هنا غتبقى اوكان هنا غندير ديفينير اي اوكي هما تحددوا لي البوزيسيون ديالهم سون بروبليم جاو كاين اللي جا على اليسار كاين اللي جا الوسط كاين اللي جا على اليمين بالنسبه للطابيلاسيون الاخرى ديال هذه اللي فارغه الفقره اللي فارغه هذه دونك غير نكليكي فيها بلا ما نحتاج نسيليكسيوني غير نكليكي حدا هاد بي دونك هذا غيكون خط متصل ياخذ مسافه ديال 15 سنتيمتر يعني بوزيسيون 15 دونك بعد ما حطيت كيرسور هنا غنمشي لتتمه الباراغراف طابيلاسيون غادي نكتب بوزيسيون 15 غنخلي غوش بلا ما نشونجيها هنا غناخد بوين دو سويت 4 غنكليكي سور 4 وغادي ندير ديفينير باش كتسجل ليا لا بوزيسيون من بعد كندير اوكي هو جاني خط متصل تري بيان فقرة 3 الاخرانيين غادي نسيليكسيونيهم غادي ندير ليهم دي طابيلاسيون بهذا الشكل دونك غنكليكي على باراغراف باردون نعاود تتمة باراغراف طابيلاسيون دونك غادي غتجيني اليني مع هادي مع سو توتال غيجي اليني مع البري والارقام ديالهم غيجيو اليني مع المونطون دونك غيكونوا حتى هما نفس لي ديستونس اللي خديناهم قبيله دونك هادي كنا درناها في 10 دونك نكتب هنا 10 كانوا دروات غنختاروا هنا دروات تشوفوها مزيان دروات هنا كتبت 10 دروات الاولى غتكون خاويه دونك اوكان بوين دو سويت سي اوكان غندير ديفينير بوزيسيون الثانيه هي 15 حتى هما دروات اذا هنا غادي ندير مثلا لي تيري هي 3 غنختار بوين دو سويت 3 ديفينير اي اوكي فوالا هانتوما كتلاحظوا كلشي تصايب الاخرانيه يمكن لي نشونجيها اخر فقره هاد لي تيري ردهم نقاط تتابع يعني لي بوين غادي نحاول نسيليكسيوني غير هي بوحدها من الجناب هكذا وغنمشي لتتمة الباراغراف طابيلاسيون الا باش نشونجيها كنمشي شنو لا غنشونجي نشونجي ديال 15 بوزيسيون 15 غادي نسيليكسيوني 15 من هنا من هاد لا زون دونك هنا بوزيسيون 3 غنردها جوج نكليكي على بوين دو سويت باردون جوج غادي ندير ديفينير كليكي على ديفينير باش كتسجل عاد كندير اوكي هي رجعت ليا نقاط التتابع نقص شويه من الزوم نشوفوا النتيجه النهائيه فوالا نحيدو لا سيليكسيون غادي نمشيو باش نشوفوا النتيجه النهائيه كنرجعوا لهذاك البوطون بي اللي كاينه في الجروب باراغراف باسكو هنا هو كاين ديجا في باراغراف ها هو ديجا ماكتيفي كنكليكيو عليه باش كنحيدوه كنديزاكتيفيو فوالا حصلنا على هذا الملف فيه لي طابيلاسيون بيان بريزونطي
احسن من كان الا كنت غنخدم بليسباس ونكتب هذاك لي تيغي مانيالمون بيدي اتسيتيرا. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس هذا، وغادي نشوفوا حصص اخرى فيه لانه مهم بزاف، لان كنخدموا به بزاف. كتلقاو في الفهرس، كتلقاو في الاستمارات، كتلقاو في لي غوسو، كتلقاو حتى في الدروس. الناس اللي كيديروا الدروس كيكتبوا الدروس النقاط وداك الشيء، دونك كتلقاو في الامتحانات تيخليكم هذوك النقاط لي بوين دو سويت باش كتكتب بهم ستيلو. اذا كنشكركم بزاف، وكنتمنى تكونوا كتفهموني، والى حصه اخرى ان شاء الله. وما تنساوش واحد المساله، هي تبقاو ديروا لي عفاكم جيم بالنسبه لليوتيوب، و تعاودوا هاد التمرين في الدار ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم، الى حصه اخرى ان شاء الله.